اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. كم عدد أركان الإيمان؟ عددها 6: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وقدر خيره وشره. ودليل حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه وفيه: أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمنوا بقدر خيره وشره. رواه مسلم. ما توحيد؟ هو صرف لجميع العبادة لله وحده لا شريك له، ويعرف التوحيد أيضا به إفراد الله في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. كما أقسم توحيد الله 3 أقسام هي: توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات. ودليل قوله تعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبدوه واصطبر لعبادته هل تعلم أنه سميع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله.